الله يعطيك الصحه، تبارك الله عليك. كلوا هنيئا وشربوا. كاينه البنه، كاينه المعنى، كاينه ولا ما كايناش؟ تبارك الله عليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وانتم تشاهدوا هذا الفيديو ديال هذا النهار ديال الجمعة. جمعة مباركة علينا وعليكم ان شاء الله بالصحة والهنا وطولة العمر. وانتم كتشوفوا هاني جبت اخوتي الخضيرة وهاني كنحلها، راني جبت القرعة، هي اللي راني كنحل الحبايب دياولي. وقبلوا عليا على صوتي، راه ضربني البرد اخوتي، راه داكشي باش ما درت لكمش ال live. راني اضطريت ندير لكم كسكسو فيديو نرميه لكم، ودعي مع خالتكم نعيمه اختكم نعيمه بالشفاء، راه حيت راه ضربني البرد والراس ديالي ما قاداش زعما نهضر ولا شي حاجة. المهم هاني درت لكم هاد شوية هاد الفيديو غادي نهضر فيه بعدا التقديم، وشكرا لكم. وما تنسونيش اخوتي باللايكات وبال partage، الله يحفظكم ويسهل امركم. بارطاجيو مع خوتكم، مع احبابكم، مع العائلة ديالكم، هكا باش ان شاء الله القناة تكبر وتبارطاجيا الفيديوهات، باش هكا ان شاء الله يكون يعني زوين الفيديو، راه ماشي بحال ال live اخوتي. الله يحفظكم ويسهل امركم. ها نتوما كتشوفوا راني جبت القرعة، حطيت خيزو، حطيت المكور، ها القرعة حتى هي، جبت الحارة. انتما كتشوفوا اللفيته مخلطه على ثلاثة الالوان، ها الحمراء، ديك الصفراء والبيضاء، كلشي تبارك الله تما. الله يخلط لنا النعيمه اخوتي وخواتاتي. هاني جبت القصعه حطيتها، البرماني شللتها، هاني درت الدجاج تنشللو ونديرو في البرمة. ها نتوما اخوتي هاني غادي نهز واحد البصيله، هاني خلاص تندير لها القوام دابا. نتوما كتشوفوا القوام خلاص، راكم عارفين داكشي باين. عندك البزار، شكينجبير، الخرقوم، شوية ديال القزبور حبوب، ايوا هادشي اللي كنديرو فيه اخوتي. وتردوه. انا حكيت بصيله درتها للطاوه ديالنا باش هكا تنقول لكم السر ديال المرقه باش تجيكم خاطره. كتهزوا بصيله وحده غير صغيرة وكتحكوها، راه كتجيب المرقه خاطره اخوتي وزوينه، وكنخليه يتقلى مزيان حتى كترجع لنا ديك المرقه خاطره. انا هزيت كسكسو راني خويته في ديك الشبيكه، بغيت نغسلو ولكن لقيت غادي يعذبني، درته في البانيو وراني غسلته اخوتي، غسلته مزيان وبقيت كنصفي له الماء ديالو مزيان، وعا تنغسلوه نيت حتى هو، وانا رديته وانا درته في القصعه. هانتوما كتشوفوا يعني راه ما تخافوا منه ما والو، غادي يشرب الماء ديالو. وهاني كنقلي ديك الطاوه ديالنا بالدجاج بداك الشيء. هاني درت له الملحة باش نفزق الكسكسو، درت له الملحة وخليته يزيد يشرب. والخضيره ديالنا غادي نقردو اللفت وخيزو هما اللي كيهزو المكور. هذا الشيء كامل غادي ان شاء الله نقردو، هو اللي كيهز الطياب في الكسكسو. وبحال القرعة الحمراء والقرعه ديك الخضراء كنخليها. شوفوا اخوتي الطاوه كي راها دابا اختارت، وهاني درت لها الماء، حنا درنا لها الحمص، وهاني كنقي اللفت اخوتي خواتاتي. هذا الشيء اللي كنديرو في الكسكسو، وراه ما قدرتش قلت لكم كيما نديرو live، راني قلت لكم مريضه والراس راه عرفتي اقسم بالله بغا يطيح عليا، ولاني قلت عن نديرو لكم هكا فيديو ونرميه لكم. دعيو معايا بالشفاء، ديروا لي الكومنتيرات، الله يشافيني ويعافيني. وشكرا لكم بزاف بزاف، الله يحفظكم. احنا غسلنا الخضيره ديالنا، احنا رمينا اللفت وغادي نقرد خيزو حتى هو كنرميه، يعني راه يديه فوتخوه داكشي دغيا دغيا من الزربه، حيت راه مشاو يصليو، وان شاء الله فاش يجيو يلقاوه موجود. هادشي خوتي وخواتاتي ان شاء الله. راه انا والله الا تنزرب زعما نيت ما لقيت، ما نيت هو الاول مشيت درتو، عاد نكمل هاد الخضرة خيزو ونقرد القرعة وداك الشيء، وعاد نمشي عاد للماعن باش هكا هو كيطيب الكسكسو وانا مع الماعن. هاني دابا ساليت خيزو رميتو، وهاني دابا مع القرعة تنجرها شي شوية وغادي نحطها. ها القرعة الحمراء، ها انتم اخوتي شفتوا، يعني داكشي زرب زرب زرب. ودرت 3 د الحارات. هانا نقيت الخضراني كنحيدها حاشاكم رميتها جمعت دا. هانا درت الكسكسو، شوفوا تبارك الله كينشف. انا درت له الزيت ودرت له الملحة وكتردو هكا باش يجيكم الكسكسو بنين. اخوتي بقاو ديروا له الملحة باش تشربوا، ديروا الملحة تيطيب هكاك في ديك المليحه، راه كيجي بنين ولذيذ اخوتي، باش هكا باش يعني كيجيكم زوين. ويني خلاص اللي ما كياكلش الملحة راه كيدير غير القياس، ديروا القياس ديالكم القياس، ولكن طيب فيه دوك 10 د الحبات ديال الملحة، الا طابت تيجينا كسكسو بنين. انا مشيت اخوتي مشيت تنغسل الماعن، هانتوما كتشوفوا تبارك الله راه دغيا دغيا عاود درت لهم هذا، راني غسلت القرعة ودرت لها شوية د الملحة. ها هو كسكسو فار، ها حنا حطيناه شتا اخوتي. هاني عاود هاني نقاده ونحط عاود القرعة باش هكا حيت يجي ولقاو كلشي طايب. والله الا انا رشيت دابا كسكسو ديالنا طيبة الاولى تنحطوه وتيبرد شي شوية، تنفزكوه بشوية ديال الماء. انا رميت القرعة رميت كلشي، دابا غادي نردو في هاد الطرحة هادي يعاود يفور، وعاود تنعاود نحطوه. هانتوما درت كلشي دابا باش هكا كنتغلب على الوقت فاش حيت يجيو يلقاوني كلشي ان شاء الله وجدتو. الله يوجد لكم الخير والرحمة يا ربي، ويدخلها علينا بالصحة والهنا وطولة العمر اخوتي، والشفاء لكل مريض اللي مريض اخوتي في هاد الانفصال هذا الجو. كل شيء عباد الله راه مريض بالبرد وكل شيء. انا والله الا ولادي كاملين دابا راهم كلشي راقد مريض، اللي قبل مننا راه نيت باقي اللي قال واخا هكاك شدات فيه الكحبه. هاد النزله اخوتي راه كلشي الله يشافينا ويشافي كل مريض اخوتي. وهانتوما كتشوفوا راه هذه الثالثة ديال الطيبة اللي راني غادي ندير له، وغادي ان شاء الله يفور وغادي نحطو ان شاء الله يا ربي. والله يشافي كل مريض اخوتي، الله يشافي كل مريض. وراني تنزرب راه جاو وراني كنزرب، راني مشيت نجيب شي حاجة. هانتوما راني سكيت، هانتوما كتشوفوا راني سكيتو، وراه تبارك الله كلشي طايب، كلشي ولا زبدة. هانتوما راني درت الكسكسو ديال الزرع، راه ديال الزرع اللي بالنخاله ديالو خوتي. وتبارك الله عليكم. من هنا نقول لكم الله يحفظكم ويسهل امركم، وشكرا لكم بزاف. ما تنساونيش باللايكات وال partage، والله يسهل امركم. هنيئا واشربوا. كاينه البنه، كاينه المعنى، كاينه ولا ما كايناش؟ تبارك الله عليك.